لك يا ابوك. لا شلون؟ بابا عوفيها تقولي لي على فلوس. لا شلون؟ ابوك مات الله يرحمه، خابري هذا اخوك اللي بالهند. ما اعرف لا تليفونه ولا عنوانه، غير تعلمينا تعطيني. بابا ما يصير، مات الله يرحمه يعني الا فاتحة. شلون يصير؟ تعال حجارة انت ذكي وتفتهم، يصير الميت بلا فاتحة؟ يستحيل. ليش؟ لانه الفاتحة اي من الامور المستبده للمرحوم. مستبده شنو؟ شنو مستبده؟ جابها علاقة بالفاتحة. هي خليه يشرحها. مستبده يعني شلون مثلا؟ يعني شنو؟ واحد يقول قولوا مثلا. يعني شنو؟ شنو نقول واحد اتنا اتنا. اتنا بابا الفاتحة شو لها علاقة باتنا اتنا؟ شلون يقول الاناء ينضح ما فيه؟ ها؟ جيت مثل ما تي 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 رحت وجيتي. لك انت شارب مثل مثل هذا مثل. انت شارب شيء؟ ايه. الشارب سيلانكا. احكي عدل لا انفضك برايزي فتشه كبيرة. الف رحمه على روحك يا خالي. ايش بيه خالي؟ خالي خطيه قبل ما يموت اجاني شايف حلم. ايه؟ قال لي خالي تعال شوف هذا الحلم زين مو زين. ايه؟ قلت له شلون خالي؟ قال خالي لان اني بجهنم. طبيت بجهنم لقيت جماعة عرفي يابا وين اروح؟ قال بابا تروح شوف لك غرفة وانطمر بيها. اي يجي اسمك بعدين. اي طبيت على اول غرفة لقيت نار يسوي منها. رحت على الثاني لقيت شوي سلك يسلقون بيهم. قلت معقولة كان اضيع روحي؟ طبيت على الثالثة لقيت 9 قاعدين. هاي زين. بس قعدت يمهم كان واحد يصيح قباط ايش عليك؟ شعلوه. هاي شو لها علاقة بالفاتحة؟ يلا. الف رحمه على روحك يا عمي. ايش بيه عمك؟ عمي اخوه مات. اي. هم جاي يدفنون باخوه؟ اي. جاي ينزل بالقبر شوي شوي. السيد يلقن له اعلم افهم اذا اتاك الملكان. بكى اخوه خاطر قال له سيدنا عيد الايات ترى اخوي زمان ما يحضر عيد الايات. هاي شو لها علاقة بالفاتحة بابا؟ الف رحمه على روحك يا جيران. موت الناس كلها. لا بطلت جيرانهم، ايش بيه جيرانكم؟ جيراننا دائما ينذكر مو بالخير. يعني مو خوش ادمي. يعني ولا شيء زين مسوي بحياته، إيه؟ كل زينيه ما عنده. ابد. كل شيء ماكو. اي. قاعد بالركن جت عجوز، خاله ما كنت الساعة عندنا والله ما عندنا مسواك، قال خاله روحي ترى انا كل شيء ما مسوي بحياتي، روح على الخليج. اي. كلبت، شيلها 25 انطاها ما تمشي. 600 ستيشن بيها. انقهر عليه قال خطيه الساعة شنو؟ باوع هيك شيء؟ صدق بس باوع جا السيارة لقمته مات. لا صدق يطلع بالجنة؟ شلون يصير؟ مو ال 25 شفعت له مال عجوز؟ طب قال له روح ظل 10 ولا خدم. قال لك كلب واحد تعال تعال وين الاحوال مال الزلام؟ قال له هاي سبح ما شنو كذا. قال له تعال وين الاشجار والثمار وهاي؟ قال له اقعد هي تجي واحد كان يجيك التفاح حلو الخوخ الله العرنبوط. عرنبوط شنو؟ عنب لو عرنوط؟ شجرة ينطبق يجلسوها عنب. بابا ما يصير. لا يصير ها قول كل شيء كلام. لك ما يصير عرنبوط سوا ما يصير. يصير يا انت ما تدري ما عليك انت. مشي ها تين ما شنو ما ايش ارتاح نفسيا. قال له تعال تعال قال له وين الخمر؟ قال له هيك الاحوال شرب. قال شنو؟ قال له تعال تعال نفسيته. قال لي شتري والله كتبتني. قال له شنو ماكو؟ لا حواري لا جواري. قال له ابن عليه 25 عليه. وهاي شلها علاقة بالفاتحة. يلا ارجع انا نوبه على الفاتحة. الف رحمه. بلا رحمه. امشينا على الفاتحة. الفاتحة. إيه؟ الفاتحة تقلل من السيئات وتزيد من الحسنات. إيه هاي صحيحه. وخاصة اليوم الثالث. ليش؟ بمواجهة. هاي صار لك ساعة المواجهة؟ بس انت همك بس على بطنك. يلا جر يلا. يلا امشي. يلا اطلع. إذا وصلت المنطقة بدك أكسبها. يلا. شو قاعد أشتغل حتى بكرة؟ انت ايش عليك انت؟ ايش عليك انت؟ اطلع بالله. قول تفضل. تفضل. زاد فضلك. شلون لزقه هذا؟ شلون بلوه؟ يلا.